يا غربة للدين في الأبدان، يا غربة للدين في الأبدان، يا وحشة منها الفؤاد يعاني، يا دمعة تأتي على ميعادها فتعيق عن حلو الكرى أجفاني، مما أرى من غربة ونكاية في الدين من جهل ومن عدوان، وغياب أهل العلم يا ويحي، وقد كانوا فبانوا في الرعيل الفاني، وترأس الفدم الحقير سفاهة يفتي بلا علم ولا برهان، شرذمة جاءت لدين محمد بشذوذ رأي ظاهر البطلان، وتمايلت طربا وهامت سكرة بثناء إعلام الردى العلماني، يا ويحهم ماذا جنوا وتأفكوا وأتوا بقول الجاهل الفتان، فرأيت منهم أحمقا يدعو إلى خلط الرجال بزمرة النسوان، ورأيت منهم فاجرا يدعو إلى ترك الجماعة رمز ذي الإيمان، ورأيت منهم مارقا يدعو إلى طلب الإغاثة من عبيد الجاني، ورأيت منهم أرعنا يدعو إلى سحر يحل به لدى الكهان، ورأيت منهم تافها يدعو إلى حل المعازف والغنى الشيطاني، ورأيت منهم فاسقا يدعو إلى رقص على الأوتار والعيدان، ورأيت منهم مجرما يدعو إلى تعطيل شرع الله والقرآن، ورأيت منهم ماذقا يدعو إلى إقرار دين الكافر النصراني، ورأيت منهم ملحدا يدعو إلى لا شرع إلا شرعة الإنسان. هذا كلام القوم هم منا وهم من موطن الحرمين يا إخواني، لبسوا لباس المسلمين وأبطنوا من كل دين ساقط الأركان، يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان، وادعوا إلى التوحيد في كل الملا وكذاك دوما سائر الأزمان، وادعوا إلى الغراء سنة أحمد ذاك النبي المصطفى العدنان، وادعوا إلى نهج الهداة فإنهم نور يدل التائه الحيران، وحذار داء الافتراق فإنه داء البلاء وحالق الأديان، فالوقت وقت الصبر يا قومي، وقد حامت عليكم زمرة البهتان، صوفيهم جهميهم شيعيهم قوميهم وكذلك العلماني، وأضرهم للدين ليبرالية جاءت بكل الكفر والطغيان، يا رب يا ذا المن جد بهداية تهدي القلوب بحجة وبيان، وانصر إلهي شرعة التوحيد يا ذا الجود والكرم الرفيع الشان، وكذاك نسألك الثبات فإنها فتن تجي بالشيب للشبان، يا رب واختم بالتقى أعمالنا حتى نساق لروضة وجنان، حتى نساق لروضة وجنان.